السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشرح النهاردة بإذن الله درس من دروس النحو الصف الثاني الإعدادي اللي هو درس العطف. تعالوا كده مع بعض. أسلوب العطف: لو قلت جاء محمد، تمام، وبعديها جاء علي. طيب، بما إن محمد وعلي اشتركوا في حاجة واحدة اللي هو المجيء، محمد جاء وعلي كمان جاء، فبدل ما اعمل جملتين واقول جاء محمد وبعدها اقول جاء علي، هما الاتنين اشتركوا في حاجة واحدة المجيء. تم انا ممكن اعمل جملة واحدة واقول جاء محمد وعلي، لان هما الاتنين زي ما قلنا اشتركوا في شيء واحد، اشتركوا في حاجة واحدة اللي هو المجيء. فبدل ما اقول جاء محمد وبعد كده اقول جاء علي، لا، اقول جاء محمد وعلي. الاسلوب اللي قدامنا ده بنقول عليه اسلوب عطف. طب اسلوب العطف ده بيتكون من ايه؟ بيتكون من 3 اركان اساسية. الركن الاول اللي هو حرف العطف، شايفين الواو دي بنقول عليها حرف عطف، وده الركن الاول من اركان اسلوب العطف. اللي قبل حرف العطف بنقول عليه معطوف عليه اللي هو كلمة محمد، واللي بعد حرف العطف بنقول عليه معطوف. يبقى أنا عندي أسلوب العطف بيتكون من حرف العطف، في المثال ده الواو، اللي قبل حرف العطف ده معطوف عليه، واللي بعد حرف العطف بنقول عليه معطوف. طيب، المعطوف عليه اللي هو قبل حرف العطف بيعرب حسب موقعه في الجملة. يعني لما اجي اعرب كلمة محمد اللي هي المعطوف عليه هقول فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة، الواو حرف عطف. طب كلمة علي، علي دي اللي هي المعطوف، المعطوف ده بيتبع المعطوف عليه في الإعراب، لأن المعطوف ده درس من دروس التوابع اللي هي بتتبع ما قبلها في الإيه؟ في الإعراب. احنا قلنا محمد إيه؟ محمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. طيب علي هنقول معطوف مرفوع وعلامة رفعه الضمة. طيب تعالوا نتعرف كده مع بعض على حروف العطف. حروف العطف هنحفظهم مع بعض: الواو، ثم، الفاء، أو، لكن، بل، ولا. دي كده اسمها حروف العطف، وهنبدأ نتكلم عن كل حرف من دول على حدة. نبدأ الأول بالعطف بالواو. الواو تفيد الجمع بين المعطوف والمعطوف عليه وتعمل بلا شروط، مثل مررت برجل وامرأة. يعني ايه تفيد الجمع بين المعطوف والمعطوف عليه؟ تعال كده نبص على المثال ده: كرمت الطالب والطالبة. معنى الجمع بين المعطوف والمعطوف عليه ان المعطوف عليه والمعطوف اشتركوا مع بعض في حاجة واحدة، هما الاتنين اتكرموا. فكده انا جمعت بين المعطوف والمعطوف عليه في الحكم في حاجة واحدة اللي هو الايه؟ اللي هو التكريم. يبقى الواو تفيد الجمع بين المعطوف والمعطوف عليه وتعمل بلا شروط. تعالوا كده: مررت برجل وامرأة. احنا قلنا اسلوب العطف بيتكون من 3 اركان اساسية: أداة حرف العطف، المعطوف عليه اللي هو قبل حرف العطف، والمعطوف اللي هو بعد حرف العطف. فين حرف العطف هنا؟ الواو. طيب، كلمة رجل دي بنقول عليها معطوف عليه، والمعطوف عليه بيعرب حسب موقعه في الجملة. يعني لما اجي اعرب هقول الباء حرف جر، وكلمة رجل اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة. الواو حرف عطف. امرأة، امرأة معطوف مجرور وعلامة جره الايه؟
الكسرة. يبقى المعطوف عليه بيعرب حسب موقعه في الجملة، أما المعطوف بيتبع المعطوف عليه في الإعراب. كرمت الطالب والطالبة. طيب تعال نشوف كده فين المعطوف عليه. الطالب مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة، الواو حرف عطف. الطالبة معطوف منصوب وعلامة نصبه الفتحة، لأن المعطوف بيتبع المعطوف عليه في الإعراب. نشوف الأداة اللي بعد كده، العطف بالفاء. الفاء تفيد الترتيب والتعقيب وتعمل بلا شروط. يعني ايه ترتيب ويعني ايه تعقيب؟ تعال نشوف بس مثال. اما اقول لك اكلت برتقالا فتفاحا، معنى كلمة ترتيب ان انا ما اكلتش الاتنين في وقت واحد. انا اكلت الاول البرتقال وبعد كده اكلت التفاح، اذا يبقى في ترتيب، الاتنين مش في وقت واحد. طيب يعني ايه تعقيب؟ التعقيب يعني مفيش مدة زمنية ما بين اكل البرتقال واكل التفاح، ان انا اكلت البرتقال وبعدها مباشرة اكلت الايه؟ التفاح. ادي معنى كلمة الترتيب والتعقيب. يبقى الفاء تفيد الترتيب والتعقيب. ترتيب ما عملتش الحاجتين في وقت واحد، انا اكلت البرتقال الاول وبعد كده اكلت الايه؟ التفاح. والتعقيب ان انا اكلت التفاح بعد ما اكلت البرتقال مباشرة، فما كانش فيه مدة زمنية ما بين الاتنين. دخل محمد فأحمد، هنا الفاء بتفيد الترتيب والتعقيب. يعني محمد وأحمد ما دخلوش الاتنين مع بعض، لا ده محمد دخل الأول وبعد كده دخل أحمد، إذن ففي ترتيب. طب تعقيب، أحمد دخل بعد محمد مباشرة، ما كانش فيه مدة زمنية ما بين دخول أحمد وما بين دخول محمد. التعقيب ممكن نقول برضو السرعة، اللي هو مفيش مدة زمنية. تعال نعرب فين حرف العطف. الفاء ماشي، المعطوف عليه برتقالا هيعرب حسب موقعه في الجملة. لما اجي اعرب برتقالا هقول مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. فتفاحا، الفاء حرف عطف، تفاحا معطوف منصوب وعلامة نصبه الفتحة. نشوف العطف بثم. ثم تفيد الترتيب مع التراخي وتعمل بلا شروط. تفيد الترتيب مع التراخي وتعمل بلا شروط، وهنفهم دلوقتي يعني ايه ترتيب ويعني ايه تراخي. قرأت الكتاب ثم القصة. احنا خلاص فهمنا يعني ايه ترتيب، يعني الحاجتين ما حصلوش في وقت واحد. طب تعقيب سرعة، ما كانش فيه مدة زمنية بين الاتنين. طب يعني ايه بقى تراخي؟ تراخي كان فيه مدة زمنية ما بين قراءة الكتاب وقراءة القصة. يعني أنا قلت قرأت الكتاب ثم القصة، ترتيب أنا ما قرأتش الاتنين مع بعض. طب تراخي كان فيه مدة زمنية، يعني أنا قرأت الكتاب الأول وبعد كده قعدت فترة أو مدة زمنية وبعد كده قرأت الإيه؟ القصة. يبقى هنا بقى ما فيش تعقيب، في تراخي، في مدة زمنية ما بين قراءة الكتاب وما بين قراءة الإيه؟ القصة. يبقى هو ده الفرق ما بين الترتيب والتعقيب والترتيب والتراخي. تعقيب ما كانش فيه مدة زمنية، لكن تراخي فيه مدة زمنية. حضر زيد ثم علي، ترتيب يعني الاتنين ما حضروش مع بعض. طب تراخي كان فيه مدة زمنية ما بين حضور زيد وما بين حضور علي. هنيجي نعرب حضر زيد ثم علي، حرف العطف ثم، المعطوف عليه زيد والمعطوف عليه. المعطوف عليه بيعرب حسب موقعه في الجملة. زيد هتبقى فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. طيب ثم حرف عطف، عليه معطوف مرفوع وعلامة رفعه الضمة. زي ما قلنا المعطوف بيتبع المعطوف عليه في الإعراب. هنشوف اللي بعد كده، العطف بأو.
عندي أو تفيد الاختيار أو الشك وتعمل بلا شروط. يعني لما أقول لك مارس السباحة أو الرماية، أنا كده بخيرك، بقول لك يا تمارس السباحة يا تمارس الإيه؟ الرماية. فهنا أو بتفيد الاختيار، أنا بخيرك ما بين الأمرين دول، ما بين ممارسة السباحة أو ممارسة الرماية. ممكن أو تفيد الشك، مررت بطالب أو طالبة، ده حاجة أنا مش متأكد منها، أنا تقريبا كده يا مررت بطالب يا إما إيه، يا إما طالبة. يبقى هنا بتفيد الشك. يبقى عندي أو إما إن هي بتفيد الاختيار أو إن هي بتفيد الشك زي ما شفنا في المثالين دول. هنشوف بقى العطف بلكن. العطف بلكن وظيفتها إن هي تنفي الحكم عن المعطوف عليه وتثبته للمعطوف. بمعنى أما أقول لك ما عرفت الكذب لكن الصدق، أنا هنا بقول لك إن أنا ما عرفتش الكذب، يبقى نفيت الحكم عن المعطوف عليه اللي هو ده، اللي هو الكذب، وثبته للمعطوف، أنا ما عرفتش الكذب لكن الصدق، يبقى نفيت معرفتي للكذب وأثبتها للإيه؟ للصدق. يبقى هي بتنفي الحكم عن المعطوف عليه وتثبته للمعطوف. طيب لكن عشان أقول عليها إن هي حرف عطف لها شروط. شروط العطف بلكن: أول حاجة لابد أن تكون مسبوقة بنفي أو نهي، زي المثال اللي معانا ما عرفت سبقت بنفي، ده الشرط الأول، إن هي لازم تكون مسبوقة بنفي أو نهي. أن يكون المعطوف عليه والمعطوف مفردين. يعني إيه مفردين؟ يعني كلمة واحدة، مش جملة ولا شبه جملة. برضو زي في المثال كده، الكذب كلمة مفردة مش جملة ولا شبه جملة، الصدق كلمة مفردة مش جملة ولا شبه جملة. يجب أن تكون نون لكن ساكنة غير مشددة، لأن هي لو مشددة هتكون حرف ناسخ اللي هي من أخوات إن. ألا يسبقها واو، يعني ما أقولش ولكن. أن يكون المعطوف مغايرا للمعطوف عليه، يعني ما يكونوش هما الاثنين بيحملوا نفس المعنى، يكون المعطوف مغايرا للمعطوف عليه. ملحوظة: إذا سبقت لكن بحرف الواو لا تعرب حرف عطف، ولكن تعرب حرف استدراك وابتداء معا، وفي هذه الحالة يقع بعدها جملة اسمية أو فعلية. مثال: أما أقول لك ما عرفت الكذب ولكن عرفت الصدق، احنا قلنا من شروط العطف بلكن ألا يسبقها واو. طب بص هنا، هي جاء قبلها واو، خلاص كده مش هتبقى عاطفة، وهتلاقي جاء بعدها جملة ايه؟ جملة فعلية أو جملة اسمية على حسب. فعرفت الصدق دي جملة فعلية ولكن حرف استدراك، يبقى لكن هنا فقدت شرط من الشروط، فهنا مش هتبقى حرف عطف لأنها سبقت بالإيه؟ بالواو. تعال نشوف بعد كده العطف بلا. وظيفتها لا العاطفة، لا عكس لكن. لا بتثبت الحكم لما قبلها وتنفيه عما بعدها. أما أقول لك نريد السلام لا الاستسلام، أنا هنا بقول إيه؟ بقول أنا عايز السلام، يبقى أثبت الحكم للمعطوف عليه اللي هو السلام، لا الاستسلام، أنا مش عايز الاستسلام، ونفيته عن الإيه؟ المعطوف. يبقى لا بتثبت الحكم للي بعدها وتنفيه عما إيه؟ عما بعدها. برضو لا لها شروط. شروط العطف بلا: إن المعطوف عليه والمعطوف يكونان مفردين، وقلنا مفرد يعني كلمة واحدة مش جملة ولا شبه جملة، زي في المثال ده السلام الاستسلام، المعطوف والمعطوف عليه مفردين. الجملة قبل لا العاطفة تكون مثبتة غير مسبوقة بنفي أو نهي، زي ما قلت لك إن لا عكس لكن،
من شروط لكن إن لازم الجملة تكون منفية أو منهية، يكون قبلها نفي أو نهي. لكن هنا مع لا، ده بيقول لك لازم الجملة تكون مثبتة غير مسبوقة بنفي أو نهي، زي هنا كده: نريد السلام لا الاستسلام. تعال نشوف العطف ببل. بل تأتي في صورتين. الحاجة الأولى أن يكون قبليها نهي أو نفي، أن يعطف بها بعد نهي أو نفي، وعندئذ تفيد الاستدراك. في الحالة دي هتكون زي لكن، فتكون بمعنى لكن، فتنفي الحكم عما قبلها وتثبته لما بعدها. أما أقول لك لا تصاحب الأشرار بل الأخيار، هنا الجملة سبقت بنهي لا تصاحب، فهنا في الحالة دي بل هتفيد الاستدراك، يعني هتكون زي لكن بالظبط. طيب أما بقى لو كانت الجملة بتاعتها مثبتة، يعني مفيش نفي أو نهي، تعال نشوف: أن تأتي بعد الإثبات أو الأمر، وحينئذ تفيد الإضراب عن الكلام كأنه لم يحدث، وإثباته لما بعدها، وتسمى حينئذ بالإضراب. أما أقول لك إيه؟ رأيت صاروخا، أو رأيت صاروخ بل طائرة. الفرق بين الجملة اللي فوق إن الجملة اللي فوق سبقت بنهي، فهنا بل تفيد الاستدراك وهتبقى زي لكن في الجملة دي الجملة مثبتة مش منفية، في الحالة دي بل تفيد الايه؟ الإضراب. يبقى أنا عندي بل إما إن هي بتفيد الاستدراك أو إن هي بتفيد الإضراب. تفيد الاستدراك إذا كانت الجملة مسبوقة بنفي أو نهي، وتفيد الإضراب إذا كانت الجملة مثبتة، زي في المثالين اللي قدامك دول. طيب في عندي بقى ملاحظات مهمة. الواو وثم والفاء وأو بتعطف مفردات وجمل. يعني ايه مفردات؟ يعني كلمة وكلمة، مش جملة ولا شبه جملة. الجمل اللي هي الجملة. تعالى كده نشوف: كرمت تلميذا وتلميذة، هنا عطف مفردات، تلميذا كلمة واحدة، تلميذة برضو كلمة واحدة، فده بنقول عليه عطف مفردات. طب تعال نشوف كده في المثال الثاني: العلم نور والجهل ظلام. أنا هنا عطفت جملة على جملة، عطفت جملة الجهل ظلام على جملة العلم نور. يبقى الأربع أدوات دول، الواو وثم والفاء وأو، بتعطف مفردات وبتعطف كمان إيه؟ جمل. أما بقى لكن وبل ولا بتعطف مفردات فقط، ما بتعطفش جمل. لا تصاحب الأشرار لكن الأخيار. عندي هنا المعطوف عليه الأشرار كلمة مفردة مش جملة ولا شبه جملة، وعندي كلمة الأخيار كلمة مفردة مش جملة ولا شبه جملة. طيب المعطوف مع الواو وثم والفاء وأو يكون موافقا للمعطوف عليه في الحكم. يعني ايه موافق؟ اما اقول كرمت الطالب والطالبة، هنا الطالب والطالبة اشتركوا في حاجة واحدة اللي هو التكريم، فعشان كده بنقول ان المعطوف موافق للمعطوف عليه في الحكم، موافق له في التكريم، ان هما الاتنين اتكرموا. لكن بقى المعطوف مع لكن وبل ولا يكون مخالفا للمعطوف عليه في الحكم. اما اقول لك يتحقق النجاح بالعمل لا القول، هنا النجاح مش بيتحقق بالعمل والقول مع بعض، لا ده بيتحقق بحاجة واحدة بس، يتحقق بالعمل لا القول. يبقى عندي هنا المعطوف عليه مخالف للمعطوف عليه في الايه؟ في الحكم. ان القول والعمل مش هما الاتنين بيحققوا النجاح، لا ده واحد بس فيهم هو اللي بيحقق النجاح. يبقى اذا كده المعطوف عليه مخالف للمعطوف في الايه؟ في الحكم. تابع الملاحظات. قلنا من شروط لكن ألا تسبق بواو، وإذا سبقت بواو لا تكون عاطفة، اتكلمنا عنها قبل كده. لم أعرف الغدر ولكن عرفت الخيانة.
نفس الكلام من شروط لا ألا تسبق بواو أيضا، وإذا سبقت بواو لا تكون عاطفة. أما أقول لك نريد السلام ولا نريد الاستسلام، خلاص هنا لا سبقت بواو فهنا ليست عاطفة. طيب مع لكن وبل ولا لابد أن يكون المعطوف مغايرا للمعطوف عليه. يعني إيه مغايرا؟ يعني ما يكونش الاتنين بنفس المعنى. يعني المثال ده كده ما ينفعش. اما اقول لك احب الوفاء لا الاخلاص، طب ما هو الاخلاص هو الوفاء، هما الاتنين نفس المعنى. فعشان كده بنقول ان مع لكن وبل ولا لازم المعطوف يكون مغاير للمعطوف عليه، ما يكونش نفس المعنى بتاعه. يعني هنا في المثال ده ما ينفعش اقول احب الوفاء لا الاخلاص، لان الاخلاص والوفاء نفس المعنى. فمع لكن وبل ولا لازم المعطوف يكون مغاير للمعطوف عليه. وبكده يبقى خلصنا درس العطف. شكرا وبالتوفيق.